مساء النشاط والعافية. تعالوا انتم الاسمان البنات، وينهم اللي ضايجين من جسمهم يريدون يوصلون الجسم المثالي؟ الضعاف لا يتابعون الفيديو. شوفوا لي احد مشتركات الابطال الالتزام مالتها خلال 3 اشهر متواصلة من ال 86، من ال 89 الى ال 76، خلال 13 كيلو نزلت طبيعي. وين اللي ياخذون منحفات وحارمين نفسهم، ياكلون وجبة واحدة وما ضعفوا؟ تابعوا لي الفيديو للاخير ولا تنسوا المتابعة، حركة اكسبلور، فضلا وليس امرا. عمره خسارة ما تشترك، اشتراك مفتوح، تدريب اونلاين، انتم بالبيت يوصل نظام وتمارين. تابعوا الفيديو للاخير. شوفوا لي اللي يشوفه يقول مسويه نحت، مع العلم صار له سنة مسويه diet كيلو وما حست فرق. شوفوا لي التغيير، اللي يشوفه يقول مسوي نحت. مو احسن ما تبلي فلوس على قص المعدة ومنحفات وهالكلاوات اضر نفسي؟ ليش ما اشترك ويا كابتن حمودي الاعرجي، نظام غذائي وتدريب واوصل الجسم المثالي؟ شوفوا لي هنا صار له 45 يوم، هنا صار له 65 يوم، هنا صار له 3 اشهر، من 89 ل 76. راسلوا.